بتحبينه؟ مين؟ أبوك؟ لا، ولد الجيران. الله يعلم من اللي يحب ولد الجيران. ما يضحك. يلا، ما جاوبتيني، تحبينه؟ يوه يا ماما، أبوك خطبني وأنا كنت وقتها أدرس الثانوية. البنات لما شافوا صورته انهبلوا عليه، غاروا مني. أبوك كان أول رجل في حياتي، وإن شاء الله الأخير. أنت أحلى واحدة شفتها في حياتي، وبيبي باقي في قلبه لما أشوفك بفستان الأحمر. لا تشيلين هم، مستحيل إنه يحرق قلبي يتزوج واحدة ثانية.